ليش عم تبكي عمري؟ يسلمني الله، انا اشتقت لكم. بعدي بعدي خليني اشوف هي الزعنوطه، ليش عم تبكي بابا؟ الله يرزقك يا بابا. الله يسلمك يا عيون بابا. ليش عم تبكي حبيبي؟ بابا حبيبي. لا فتنت ام تبكي وام دمعان عيونك. وتدمعوا عيونها؟ ايه. ليش عم تدمعوا عيونك حبيبي؟ ليش عيوني؟ ليش؟ جبت لك همية رز وفروجة، تمام؟ الله يرضى عليكم يا رب. بسم الله. عادي هون، خلينا نجيب سفرة ونغسل ايدينا. ايدي وسخين بابا، هاتي انا بدي غسل. هاتي. يلا خلينا نمد السفرة، هلا جيب السفرة، لبين ما اغسل انا، ماشي؟ ايه وانا كمان. بدك غسلي؟ يلا ماشي. بدك هي بلشت تحط. يلا بس تعي، هلا بنغسل وبنحط. بابا ليش ما ريتت؟ والله يا بابا مالي حسنان، بدي اكل ميت من الجوع، شوف جبنا اليوم. ها؟ والله تعبان، بس لما شفتكم والله راح التعب كلياته. فوفو الله يسلمك يا رب، عندي هون بجنبي. شو جبنا اليوم؟ بطاطا. ايه. ومع سندويش. شو كمان؟ لو جبت كمان رز، جبت لها رز لإلاف لأنه إلاف تحب الرز. ايه. شوفي هذا الرز، ها؟ شايفة؟ ها. معلقتين. معلقة إلك ومعلقة لإلاف. ايه. وأنا باكل بإيدي، ماشي؟ بسم الله. طبعا غسلت ايدي، بس الباطون مع الميت الباطون بتعرف بس ينشفوا الايدين بردوا كانه مو مغسلين، بصيروا بيض. كسرتيها؟ لك فداك. لا، لا، لا. معلش معلش، يلا معلش. والله لحالها. يلا الف صحة. ايه بابا. طعمني بالماء يعني. هاي وجبة مندي. ايه. ماشي حبايبي، الله يعزكم. like comment جميل وصلوا على سيدنا محمد. هيك بروستين crispy. وهي بطاطا لإلاف ولفوفو. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تكبيه يا عمري. تبيه. هذا عشان اليوم. الحمد لله رب العالمين اللي اشتغلنا فيه انا ويحيى. الحمد لله. اي والله. ها ما بيأثر. العمر كله رايح، والله العمر كله رايح. عمره ما طعمين كان اليوم وموتني بكره. ها؟ طعمين اليوم موتني طعمين بكره. اليوم موتني بكره. جبتك. اوف، معقولة ما في شو اسمه؟ لا هي. خبتها خبتها إله. عليك. عم قول معقولة ما في بروستد؟ أنا جايب crispy وبروستد. الرز؟ هذا هو تخبى. هاي الرز. وهاي وجبتنا لليوم. وفي صوصات والدنيا والامور والحوشكلة. يسلمك يا عيون البابا. وان شاء الله الف مليون صحة. وعلي السلطة اللي ما بحط like لازعل منه، هي علي السلطة ها. اللي ما بيحط like زعلان منه. ايوه زعل شديد. اللي بحبك بحط لك like. اي والله اللي بحبنا بيحط like. طبعا هون شو حاطي لي؟ حاطي لي دقوس او مو دقوس، شغله هاي وتوم. توم اكيد، توم للفروج، دقوس للمندي. ولا بطاطا. في كيس لسه يا بابا. هذا هو، هذا هو، هذا هو، هذا هو. ول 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 شو هي صاير هون يا كريمات الله؟ بس حاطي لي هي يا يحيى. هي اللي ما فهمتها شو هي. والله هي ما فهمتها شو. صوص. شو اسمه؟ حلو. لا يا خالد ليه؟ خلاص خلاص مش خلاص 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 معي. مشقوق. معقول شو اسمه؟ بابا عصير بطيخ؟ لك لا لا، هذا يمكن للمندي. شرح. مجروحة؟ سلامتك يا عمري. من شو مجروحة؟ غط بطاطا يدوق شو طعمته شو شو. شو حبيبي؟ يابا الكذب الكذب. والله كذب. شو حبيبي؟ يلا. يا حلوات. دوق دوق. دوقي ان شاء الله الف مليون صحة. إلاف. هم. طيبة؟ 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 مليون صحة يا رب. طيبة إلاف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انت كلي لحالك، صرت كبيرة. مزبوط؟ أكيد ما بيمشي الحال بدون الثوم. اكيد بدها توم. بسم الله. مو هي مو هي مو هي مو هي. اي حد تركيا كل هم بطاطا. بسم الله الرحمن الرحيم. صحتين يا بي. صحة وأنا يا بابا، يا عيون صحة بابا. وأنا يا فوفو. هلا حمام يا معلم، مي سخنة، كاسة شاي وتشسع. ساعة ساعتين احط راسي وانام والصبح بفرجها الله. بابا. أنا حاجة ملك إذا إيه؟ إلاف طبعا ما بتحب غير الرز. شو طعمية فروجة شو؟ بابا. إذا قولوا حطوا like. حط غذاء اشتريت. صلوا صلوا على النبي. اي والله. كمان صلوا على النبي. واحلى عالم عمي.